إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى جعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا سمي له، لا أحد يدعي أنه الله. هو الواحد في ذاته، والواحد في صفاته، والواحد في فعله. إله واحد لا شريك له، واحد لا شبيه له، واحد لا نظير له. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد